بهذا الفيديو رح نحكي عن آخر خطوة مشان يصير الفيديو الخاص فيكم جاهز، مرحلة المونتاج. أكثر برنامج بسيط وسهل ومجاني ممكن تستعملوه للموبايل هو ال CapCut. فيكم تنزلوه على موبايلكم. أول شي بنفتح البرنامج، من الواجهة الرئيسية بنختار الفيديوهات اللي صورتوها. رح تلاحظوا إنه الفيديوهات انضافت، وهلأ بدنا نبدأ مرحلة القص وترتيب الفيديوهات. طبعاً بإمكانكم تختاروا الفيديو اللي بدكم تقصوه وتقصوه بهاي الطريقة، أو بإمكانكم تقصوه من النص أو من مكان ما أنتم بتحبوا بأداة القص. أيضاً بإمكانكم تغيروا ترتيب الفيديوهات من خلال أنكم تضغطوا ضغطة طويلة على الفيديو تسحبوه لأي مكان بدكم إياه، وأيضاً بإمكانكم تضغطوا على المقطع الصوتي وتحددوا مستوى الصوت اللي بدكم إياه. وبالنهاية بس تخلصوا بتقدروا تحفظوا الفيديو من هون، وتأكدوا أنكم تحفظوه بنفس الإعدادات اللي مصورين فيها. وبس والله هيك بتكونوا عرفتوا كل الأساسيات حتى تقدروا تصوروا فيديوهات ال unboxing. منتظرين مشاركتكم وإبداعكم بالمسابقة. سلام.